كان أول يوم مدرسة بعد العطلة الصيفية. شفتوا ال back to school video تبع تسنيم؟ يا دوب نزلت وصار عليه 1000 like. أنا بس كنت حابة أصير حدا زيها. شكرا بس لا. توثيق كل إشي على ال social media فرض واجب. Your back to school challenge خرافي، كثير حبيته. بحب إذا بتشوفي الفيديو تبعي. Oh my God، ايش هاد؟ زهقت من إنه الكل بيتعامل معي وكأني ما إلي وجود. انت شفتي قديش صار في عندها followers على ال social media؟ عاملة sleepover هذا ال weekend عندي بالبيت، فلازم تيجي. هاي كانت بداية النهاية، ومن هاي اللحظة بالذات كل شيء صار أسوأ. تحبي تحكي كيف خنتيني ودعستي على صحبتنا؟ كل حدا بيعرف اللي بيطلع بسرعة بيوقع بسرعة. صار لازم تعرفي إنه أنت مش محور الكون. إذا مش قد اللعب ما تلعبي. إذا في حد لازم يكون زعلان فهي أنا. أنت كنتي بتقدري، كان بإيدك تغيري ال rules اللي بتحكي عنها. We're just friends, tell her. كنتي بتعرفي بهالمسخرة؟ لا. Oh my God، أنا عملت شيء كثير بشع. وكل حدا عنده إشي يخسره، الدور جاي عليهم. They're next.